اللي كش راهي معمره ب la calamine. شوف من الداخل ton crasse، هاد la crasse كاع راهي راح تهطلك على ال fonctionnement تاع la vanne EGR، يعني لازم ما يكون حتى عائق كي تكون تخدم la vanne EGR لهنا هكذايا. دوك نزيدو نقوها لداخل bien، ولداخل كاينه roulement، كاينه roulement galet لهنايا. هاد roulement لازم نكريسيوه، دوك كي نكملو نكريسيوه ونوري لكم ال fonctionnement صحيح تاعها. هكذا انا نقيناها وكريسيناها في الوسط. دوكا كي نسيوها وتخدم libre وحدها، تعبز، هاي حلت la vanne، تطلق تعاود تغلق. كي تشوفها تخدم libre و facile، تما la vanne EGR تاعك راهي رايحة ما حاس تعب وحتخدم un bon fonctionnement. عندنا تاني القصبة هادية DCI، كل سيارة و la conduite تاعها. المهم la conduite كاع لازم نتبعوها، même داخل السيارة هنايا. هنا لقيناها كاع مبوشيه لهنايا، هنا الداخل كاع مبوشيه فيها l'échangeur d'air هدايا ولا recyclage des gaz، يقولوا le recyclage des gaz، هذا تاني يتبوشا. donc لازم لنا un bon nettoyage. وهذا ال problème تاع la vanne EGR يقدر هو كان ياثر لنا، اللي ياثر لنا على les soupapes، يعني كي تكون منتظم راك راح تلقى فايده.